الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. فقد تكلمنا عن الرياء وقلنا أنه مرض خطير. خطورة الرياء في إيه؟ خطورة الرياء إن أنت تيجي يوم القيامة تنظر في كتابك ما تلاقيش حاجة. يا رب ده أنا صليت، تصدقت، عملت وعملت وعملت. يقول لك ربنا سبحانه وتعالى ده ما كانش لوجهي، انت عملته عشان الناس، عشان الدنيا، شلته من كتابك. ولذلك كان سيدنا الربيع بن خثيم عليه رحمة الله يقيم الليل كله بجزء من الآية دي. ايه هي؟ وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. هو ما جاش في باله ابدا ولا في خاطره ان يوم القيامه مش هيلاقي حاجه. ده هو مفكر يا ما هنا يا ما هناك، ده انا ياما عملت في الدنيا، ده اكيد عملي ده يوديني الجنه. لا يا سيدي، العمل ده ما كانش لمين؟ لله، كان عشان الناس، فخد اجرك من الناس بقى. طيب ازاي انا اعالج الرياء؟ أول حاجة كما قال أهل العلم أن يتعلق قلبك بالله. يبقى دايما كل حاجة عشان مين؟ عشان ربنا سبحانه وتعالى، مش عشان الخلائق. عود نفسك كده لما تيجي تعمل حاجة يبقى تعملها لله عز وجل، لأن ربنا قال كده في القرآن: فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت هو رب العرش العظيم. قال لك ليه القلب يكون متعلق بالله؟ قال لك لما يكون قلبك متعلق بالله هتكون أغنى الناس. ليه؟ ده انت معاك ربنا سبحانه وتعالى، يبقى الخلائق دي ولا حاجة. ولذلك الناس أصلا فقراء، ما هماش أغنياء ولا حاجة. اوعى تفكر الناس أغنياء، لا. شوف ربك قال في القرآن: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. ربنا اللي بيديك وبيدي غيرك، فانت يبقى قلبك متعلق بمين؟ بالخالق سبحانه وتعالى. قال لك ده اول حاجه. قال لك تاني حاجه ايه؟ قال لك تاني حاجه اخفاء العمل. يعني ايه؟ تكتم عملك، مش تقعد تتكلم عنه او يظهر قدام الناس. ولذلك قيل لاحد الحكماء: من المخلص؟ مين اللي نسميه مخلص؟ قال: الذي يكتم حسناته كما يكتم سيئاته. ما بيحبش ان السيئات بتاعته الناس تشوف، يتفضح بين الناس، لا. فهو بيعامل الحسنات اكتر من السيئات. ليه؟ لانه عايز الاجر من مين؟ من ربنا سبحانه وتعالى. ولذلك لما قيل للقمان الحكيم، ولقمان الحكيم ده كان عبد عند القين بن جسر، كان سيده كده، وكان بتراهن. يعني سموه حكيم ليه؟ كان بتراهن. سيده قايل بن جسر، فتراهن مع واحد انه يشرب ميه البحر وخسر. فلما خسر قاعد مهموم، وكان عبد اسود. فجاله سيدنا لقمان قال له: مالك؟ فقال: يريد مني ان اشرب ماء البحر. قال: بسيط، امر بسيط قوي. قال: كيف؟ سيده بقى عايز المخرج. قال: قل له يحبس المد وأنت تشرب ماء البحر. طبعا البحر له مد وجز. قال له: يعني ايه؟ قال له: قول له احبس المد. فطبعا لما قال له احبس المد قال له: ما اعرفش، ما اقدرش. قال له: خلاص يبقى انا براء. فهنا سموه حكيم، سيدنا لقمان الحكيم. فبيسألوه بيقولوا له: ايه الرياء؟ ما هو الرياء؟ قال لهم: الرياء أن تعمل العمل وتطلب منه أجر الدنيا وهو عمل الآخرة. انت بتطلب من الناس الاجر بتاعك؟ لا. اطلب من مين؟ من ربنا سبحانه وتعالى. قالوا: وكيف نعمله؟ قال: تكتموه، يعني ما تظهروش العمل بتاعك الا لله. قالوا: وكيف كتمانه؟ قال: ما طلب منك ان تظهره فاخلص فيه. يعني مثلا العبادات زي الصلاه، يبقى انت جاي تصلي نيتك لمين؟ لله عز وجل، مش عشان حد. او رايح لمناسبات، واحد مريض او رايح جنازه، مش عشان خاطر فلان،
او عشان خاطر لما كان عيان او انا عيان جه زارني وجاب لي حاجه، لا، انا رايح لمين؟ لوجه الله عز وجل. ده اللي هو الظاهر للناس. وما كان في الخفاء فلا يطلع عليه احد الا الله. يبقى اذا هنا كتمان العمل بتاعك ده علاج للرياء. الحاجة الثالثة أن تعلم أن الله تعالى عليك رقيب، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ولذلك يقول لك الإحسان إيه؟ أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. لو أنت عملت الحاجات دي يبقى خلاص عالجت عندك الايه؟ الرياء. بس في حاجة أخطر من الرياء كمان. ايه هي؟ هذا ما نقول في اللقاء القادم إن شاء الله. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.